اهلا وسهلا، كي درتوا البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال وانتم تتشوفونا. من خلال الفيديو ديال اليوم، كيف شفتوا في العنوان، غادي نشارك معكم التويبات اللي انا تقديت، تويبات ديال الكسيوات، جلبات خفاف هكا، جلبات بالرنده رقيقه بحال هذه مثلا اللي انا لابسه، جلبه هكا نصدق بالعقيدات، كسيو، les robes على الاشكال والانواع ديالهم. وكذلك بالنسبة للميمات ديالكم اللي باغا تاخذ الميمه ديالها بيجامه هكا، تيكونوا les tailles كبار، ما تيكونوش متواجدين في السوق. المهم هذا ما كان بالنسبة la vidéo ديال اليوم. غادي نشارك معكم تويبات ان شاء الله ونتمنى انهم يعجبوكم. ما تديوش كيف تنقول لكم دائما على الصوت، راكم عرفتوا الشارع فاش جيت انايا تيكون عامر، ما كاينش شي وقت اللي ممكن نصور فيه. بالنسبة للناس اللي تيسولوني حنا فين كاينه، حنا جينا في الرباط، المحل ديالنا جا في الرباط بالضبط في التقدم، حي رشاد، زنقه 70، زنقه رئيسية اللي تطلع من حي التقدم لحي النهضه. ملي تنقطع البنات اكيد تتكون جات شي cliente عندي. كيف من هذا الفيديو بغيت نقول لكم شكرا لكم كاملين وشكرا للثقة ديالكم في المحل عندي. ما تصوروش سبحان الله العظيم شحال الانسان راه تيفرح يعني بداك المجاملات ديال الناس. وهذا ما كان. وبالنسبة للناس اللي تيسولونا على الرومي واش نخدموه، هنايا راه تنخدموه في المحل عندنا، وصعيب صعيب بزاف باش غادي نحيدوه. واخا حنا بغينا نتخصصوا في الجلال بالقفاطن، يعني تكاشط هاد الموديلات ديال البلدي ولاو تيدخلوا عندنا المحل بزاف. الحمد لله تنزيدوا الناس اللي تيخدموا معنا باش هكا تنقدروا نعطيو للناس حويجاتهم كاملين في الوقت. ولكن بالنسبة للرومي صعيب باش غادي نحيدوه من المحل، حيت هو بحال تقول معروفين حنا به بزاف هكا ب les robes، بالقنادر، بالبيجامات، بموديلات ديال الرومي. اغلبية الناس اللي غيطلع عندهم الفيديو ديالي راهم clients ديالنا، غيكونوا عارفين هادشي. المهم من هنا راه غيطلعوا لكم واحد التصويرات ديال الموديلات اللي غادي نخدموا، اللي غيجيو فيهم هادو. ما غيطلعوا تصويرات، غيطلعوا جليلبات بحال دابا. بسم الله، هانتوما بالنسبة لهاد التويبات هادو، هانتوما كيف تتشوفوا بالنسبة لهاد التويبات هادو راه غادي يجيو فيهم كسيوات. هما غيطلعوا عندكم في الفيديو، يطلعوا كاع الفوق باش يبقى لتحت هكا تشوفوا فيه. هادو تيجيو كسيوات، تيجيو فنين فنين فنين، تيجيو زوينين، تويب رومي وزوين. اهم حاجة انه ما تلقايش بحال تقولي في هاد التويبات في دوك الكسيوات اللي سواقيين. ومن الاحسن اي وحده فيكم بغات تعزل شي موديل تحاول انها تبعد من الموديلات اللي تيتباعوا في السوق وتيتكونوا تيتخدموا في المعمل. هانتوما البنات كاين هاد اللون هذا، هاد ال série هادي غنوريكم. هاد ال série هادي فيها هاد اللوين هذا، هاد الخضيضر، خضيضر بارد. وما تديوش على التليفون ديالي راه ما تيعطيش الصورة مزيان. هانتوما كاين هذا راه واحد وتيبان لكم الصفيفر وداخل مع هاد اللوين، نقرب لكم باش تشوفوا. المهم كاين هاد اللوين هذا وكاين هاد الخضيضر هذا واحد اخر باش تشوفوا الاختلاف ما بين الخضيضرات. كاين هاد الخضيضر هذا وكاين هاد الشويبه غزال اللي تيعجبو ال bleu jean. زوين هاد اللوين، حتى هو راه داخلين فيه واحد ال mélange د اللوينات. يعني بالنسبة اللي داير فولار راه ما غاديش يوحل في اللوينات، داخل فيه واحد البوغدو، داخل فيه كاشيري، داخل فيه واحد الموف. هانتوما انا غادي نقرب لكم باش يبان لكم الموف شو، يعني بزاف ديال اللوينات. كيف قلت لكم ال série فيه هاد اللوين هذا، وفيه هاد الصفيفر هذا، وفيه هاد الخضيضر، وفيه هاد اللوين هذا مايل ما عرفتش هاد اللون شنو سميتو، وكاين هاد اللوين هذا. المهم هاد ال série هادو اللوينات اللي فيه. وكاين فيه هاد اللوين هذا حتى هو راه معاهم. هاد ال série راه فيه 6 ديال الالوان هاد ال série هذا. بالنسبة للبنات اللي عجبها شي لون غادي تسكرينيه وغتصيفطوا ليا هي النمرة ديال الواتساب. الله يسهل عليكم كاع ما تقلقوا، راه هاد النمرة فيها فوكالات ما فيهاش مكالمة. حاولوا تفهموا حيت انا راه تنخدم بيدي في الماكينة، تنهبط تنروم بزاف. النهار تيدوز صعيب الا كانوا فيه مكالمات، بالخصوص انه تيجيو مكالمات بزاف، وانتم عارفين البنات راه يعني المكالمة في الواتساب اللي غادي تشد المكالمة راه تجيها بحال انا ما تندير والو. تقدر تكون السيدة راها جالسة في الدار ما تدير والو، يعني واخا انها غادي تهضر. في الواتساب حتى بربع ساعه، ثلث ساعه، ما عندهاش مشكل. ولكن بالنسبة لي انا راه تضيع الوقت. تتصيفط ليا vocal في الواتساب راه تنجاوبك. والله يسهل عليكم يتقبلوا هاد القضيه. ها نتوما كيف قلت لكم، اللي عجبها شي لوين تتسكرينيه بحال هكا وتتصيفطوا ليا، انا غادي نخليه ليها. خضيضر والصفيفر وهاد ال bleu jean. هاد اللوينات هادو راه تلقاوني حاطاهم حتى في انستغرام، راه حاطاه لكم في صندوق الوصف. ها نتوما راه انا حاطه قدامي كيف وصلتني السلعه، حاطاها قدامي، مازال كاع ما شفتها وبديت نصورها لكم. كاين فيه حتى هاد اللوين هذا راه ماشي بحال الاخر اللي دوز، وكاين فيه هاد ال marron. عرفتي هاد اللون رائع، هاد اللون رائع، زوين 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 بزاف. يعني تيجي ما بين اللوينات ديال الصيف وما بين اللوينات ديال باقي بارد الحال شي شويه. ها نتوما داخل فيه واحد ال vert eau تيسطي وتيحمق، يعني حتى الا لبستيه وداخل فيه واحد الصفيفر تديري داك الشال في داك ال vert eau تيجي زوين. هذه بالنسبة لل série ديال هذا. كاين ال série ديال هذا، كاين عاود هاد التويبات هادو بالنسبة اللي تيعجبوه هاد الشكل ديال هكا، الوريدات يكونوا كبار، الريشات يكونوا كبار، ممكن ديري بهم جليل. المهم يجيو les robes، يجيو جليلبات هكا خفيفين. المهم اي موديل بغيتي ديري فيهم راه تيجي. هانتوما كاين فيهم هاد ال bleu marine، كاين الموف. تنسرحهم لكم بحال هكا باش اللي بغات تسكريني شي حاجة تسكريني. وكاين فيهم هاد ال saumon راه داخل معاه حتى هو ال bleu jean. واحد حيت التليفون عندي هانتوما البنات راه تيعطي بحال راه شويبه، هو راه bleu jean زوين. وكاين فيه هاد الخضيضر. المهم هادو اللوينات اللي كاينين، أربعة ديال اللوينات اللي كاينين في هاد الزواقه هادي. الكحل ما جبتوش بحكم انه الكحل مغلوق ما تيبغيوهش بزاف، ما جبتش الكحل. اللي بغات الكحل راه كاين فيه. وكاين البنات هاد الشكيل هذا تيجي بزاف جليلبات. بالنسبة اللي تتكون تتصهد بزاف وما تتقدرش على الحراره، هذا تيجي جليلبات خفيفين، والثوب راه ما تيبينش، يعني الا لبستيه راه التويب ما تيبينش. اهياتا. قطعت حيت جات اكرام. نيت مزيان ملي جات غادي تطوي معايا هادو تستفهم. حتى ملي تجيو عندنا ان شاء الله للمحل تلقاوهم مستفين، الله يجيب اللي طوي لينا. المهم ها نتوما هذا كيف قلت لكم راه تيجيو فيه جليلبات، بغيتي ديريها هي بالملاقيه، شي الملاقيه بحال اللي عندي انا هنايا. المهم هي بالملاقيه تتجي تتحمق، جليلبه خفيفة. كاين ها نتوما، واللي بغى يديرو واحد الموديل راه تنديروه دابا هكا قصيصر في الكميمه 3 كار، وتيكون شي شوية قصيصر حتى من التحت وتيجي بوفو. المهم بحال القنيضرات. كنت خدمتهم العام اللي فات ولقاو واحد الاقبال، زعما من طرف البنيتات لقاو واحد الاقبال. المهم حتى هادوك راه حنا تنخدموهم. نوريكم اللوينات اللي فيهم. كاين هاد الخضيضر هذا، وكاين الكاشيري، وكاين هاد اللوين هذا mélange ديال الالوان، هذا mélange، وكاين فيه شويبه تيجي زوين. كاين فيه هاد اللوين هذا اللي تيعجبوه لوينات غالقين، وكاين فيه الزيتي، الزيتي غزال مع ال marron زوين، لوين عاطي. وكاين فيه هذا ال marron داخل فيه شوية الكرونه. ملي تشوفوهم مباشرة تيبانوا اللوينات زوينين زوينين حيت اللون فيهم عاطي مزيان. كاين هاد الخضيضر بارد، هذاك الاول اللي وريتكم راه الخضيضر غالق. كاين واحد شوية بيناتهم. كاين هاد اللوين هذا داخل فيه واحد الموف الصفر وال gris، وكاين ال orange حتى هو. نديرو هكا باش يبان. هانتوما البنات كاين orange، كاين هاد ال bleu jean كيف شفتوا. هذا بالنسبة اللي بغات دير هذا غوب، يعني تتخليها ان ملي تكون دير وليدات البحر اولا شي خريجة بحال هكا اللي تتكون مبرده تيجيو هاد اللوينات، هاد اللون هذا. المهم انا تيعجبني هاد اللون بزاف، الزريق تيعجبني. كاين هاد اللون هذا حتى هو داخل فيه الموف. وبالنسبة للبيجامات اللي قلت لكم، كاين هاد الموديلات اللي غيبغي يديرهم بيجامات. راه تيجيو بيجامات زوينين. انا غادي نطلع لكم بيجامات تشوفوا الموديلات اللي تيجيو فيهم. المهم اللي تيبغي يديرهم حتى هو شي حاجة رومية راه تيديرهم، تيبقى داكشي الاختيار ديالكم نتوما شنو تيعجبكم. هانتوما البنات كاين هذا، كاين فيه هذا اللون هذا، وكاين هذا اللون هذا، وكاين هذا اللون هذا. ثلاثة ديال اللوينات اللي فيه، ثلاثة، هذا فيه ثلاثة ديال اللوينات. انا دابا راه تنخدمهم تيجيبوهم. بلاتي انا نوريكم هذه، راه كنت خدامه فيها انا قبل ما يوصلني الثوب، كنت خدامه في هاد اللبسه هذه. المهم بالنسبة لهادو انايا راه قلت لكم تيجيو فيهم بيجامات، بالنسبة اللي بغات دير بيجامه الميمه ديالها. بالنسبة اللي باغا دير جليلبات، كاين واحد التويبات جبناهم ديال الجليلبات اولا ديروهم بيجامات. هانتوما هو السير ديال هادو، فيه هاد اللون هذا وفيه هاد اللوين هذا. هذا راه داخل فيه واحد الخزي مغلوق، وهذا راه داخل فيه شوية من البوغدو، ولكن ما تبقى marron مغلوق. هذا داخل فيه الموف مع الخضيضر، وهذا داخل فيه ال marron مع الخزي. هانتوما كيف تتشوفوا. مهم وكاين فيه هذا اللون هذا. انا نعاود نسرحهم لكم تشوفوا اللوينات. هانتوما البنات كاين هذا اللوين هذا، وكاين هذا اللوين هذا، بصراحة الاخرين كاع ما طلقتهم بحال هكا. وكاين هذا اللوين هذا، وكاين هذا، وكاين هذا. هادو هما اللوينات اللي كاينين بالنسبة لهاد التويبات. جبت واحد اللوينات زوينين، واحد الثوب زوين. انا مهم انا بالنسبة لي عجبني بزاف هذا. تنديرو بلاتي الصوت. هانتوما البنات هذا انا تنصاوب فيه اللبيسات ديال الخروج ديال البحر، هكا خارجه شي خريجة، يعني تيكون الحرارة والصيف. هادو تنصايبوا منهم البيسات ديال الرومي، يعني هادو ما غيجيوش جليلبات وما غاديش يجي بيجامات. هادو تيجي فيه البيسات اللي بغات اللي عجبها هذا. المهم انا تنصوروا لكم. كاين فيه هذا اللون وكاين هذا اللون تيحمق فن داخلين فيه واحد اللوينات زويونين، وهو راه جاو هاد اللي غيري فيه جاو هكا محرفين جنب، غاديين جنب، يعني ما غاديينش بالطول وما غاديينش بالعرض، راهم غاديين جنب. شفتوا؟ المهم كاين هاد اللوين هذا، وكاين هما هاد اللوان البلانس راه داخل فيهم الالوان فلاش، يعني بحال دابا هاد الصفيفر هذا راه صفيفر فلاش، باش ان التليفون راه ما تيصورش ليا مزيان. هذا راه صفيفر فلاش، هذا راه داخل فيه واحد الخضيضر والزرق فلاش، يعني الوينات تيحمقوا فنين. هانتوما كيف تتشوفوا تنسرح لكم باش تشوفوا. ممكن ديري منه سريول هابط bouffant، يعني عريض، وفوق منه البوليرو ديالو من الفوق محلول، وتديري شي تيشورت من التحت تيكون اللون ديالو uni، تيجي غزال، تيجي هاد اللبسه تتجي فنه. المهم ها نتوما كاين هذا ال saumon الزريق كيف شفتوا، وكاين ال rose اللي تيعجبو ال rose، وكاين اللي تيعجبو الصفيفر مع ال gris، وكاين هاد اللوين هذا. المهم هانايا شاركت معكم اللوينات كاملين. هذا بالنسبة la vidéo ديال اليوم، حاولت نشارك معكم تويبات كلهم، وحاولت اني ندوز لكم بقدر المستطاع الموديلات اللي تيجيو فيهم. نتمنى انهم يعجبوكم. شكرا بزاف لكم كاملين، شكرا على التعاليق الطيبة اللي تتخليو ليا. شكرا لكم انكم تتجيو تتلقاو المحل عامر وتبقاو تتسناو وتعطيو الخاطر، ويعني يعني نعيا ما نقول لكم شكرا، ما غاديش نوفيها في الحق ديالكم. هذا ما كان بالنسبة la vidéo ديال اليوم. دمتم في رعاية الله. الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله.